مرحبا. اهلا وسهلا، تفضل. ما شاء الله. سهلا، تفضلي. اهلا، مرحبا، شلونكم؟ طول عمرك. اجيت هذا المطعم، ترى يسوون به احتفالات عيد ميلاد ومناسبات حلوه، ما شاء الله هذا عندكم حلو، هذا الميز كلش حلو. انا باكر عندي عيد ميلاد واريد اسوي عيد ميلادي هنا. اهلا وسهلا فيكم، نحن بنعمل اعياد ميلاد وكل المناسبات. هاي الطاولة مخصصة لاعياد الميلاد، تحبي تشوفيها؟ نحن حاضرين. هذه كلش حلوه، بس ها اريد كيكة على ذوقك. كمان نحن بنجهز نحن كيك وبتكون جاهزة كمان. تسلم لي، انا حيل اشكرك وشكرا على هذا المطعم. أهلا وسهلا فيك. زين، انا باكر اجي اجي محضرة. اهلا وسهلا باي وقت. bye bye. بتشرفي، اهلا. مرحبا. السلام عليكم. السلام. السلام عليكم. السلام، تفضلوا. اهلا وسهلا. السلام. إيه، ما شاء تفضلوا، أهلا الله وسهلا. حلوة مرتبه، خير، شكرا. شلون تشربون؟ والله نريد الكيكه مالتنا وبعدين نطلب الطلبات اللي نريد. تكرم عينك. تسلم. جيبوا لنا الكيكه لو سمحت. مرحبا. مرحب، شكرا. تفضلي. هاي شنو؟ كيكه. هاي الكيكه. اذا هاي على قد يا هاي كيكة جبناك. يعني انت شفت طولي، ما يخالف، اقتنعت انا، بس تجيب لي كيكة على قدي. ها وياك اشوفك اياها الكيكه. لا. تعال اشوفك اياها، حلوة. خبور خرب. روح على المدير مالك خليه يجيب كيك. خرب هيك شغله.